اخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد اخوتي عاوتاني ان شاء الله مع اخوكم فتاح. كما العادة اخوتي العزاز، راه دائما تيكون جديد اخوتي تنصوروا لكم ان شاء الله. اليوم غادي نوري لكم واحد التكير اخوتي، راه واحد هذاك التكير راه واخدينه واحد التكير، راه درت بها اخوتي على ال reprise مع واحد الدري ولد الرباط، عطيته واحد النتيوه وعطاني واحد التكير بلاصتها، وعطاني واحد جويجه ديال اليماني اخوتي حتى هي، راه عطى لي ديك جويجه ديال اليماني عا cadeau اخوتي العزاز، الله يرحم ليه الوالدين اخوتي، راه عطاونا التعامل معايا فيهم. وان شاء الله نصور لكم الذكر هو الاول ان شاء الله، نصور لكم دوك اليماني عاوتاني. المهم خوتي العزاز، راه هذا هو الذكير اخوتي اللي تعامل معايا الدري، راه درت معاه ال reprise، عطاني خوتي هاد الذكير الكحل هذا ها هو تبارك الله، اللهم بارك، ذكير زواون، وعطاني واحد الجويجه ديال اليماني تي تعامل معايا معاه، قال لي اخو cadeau اخويا فتاح. الدري راه ولد الرباط الله يرحم ليه الوالدين، تحية ليه و dédicace ليه من هنايا اخوتي العزاز. الذكير في المستوى اللهم بارك، وان شاء الله نطلقوه نولي تيطير، راه وراني واحد الفيديو ديالو تيطير عجبني في السما، وان شاء الله نطلقوه اخوتي، راه اي حاجة تنصورها لكم ان شاء الله. تحية ليه كبيرة والله، هاد الذكير ديالك اخويا العزيز ان شاء الله نتهلاو فيه ولا تيطير حتى هو. ونوريكم اخوتي ديك الجويجه ديال اليماني، راه تعامل معايا مسكين، قال لي اخو اخويا فتاح، عطا لي مسكين، راه جاب لي من الرباط، جاب لي واحد الدري تا هو dédicace لي اخويا العزيز، تحية للناس ديال الرباط كاملين والله. وان شاء الله اخوتي العزاز راه باغي ندير له هاد النتيوه هادي، هي اللي باغي نديرها لهاد الذكر الكحل، باغي ندير له هذيك النتيوه راه هي ان شاء الله راه واجدة اخوتي، بغات تراهم ليا مع داك ولا غنحيدها له وغندير ليه هذيك النتيوه راه هي كما قلت لكم اخوتي العزاز، غادي ندير له هذيك النتيوه راه هي كي جاتكم اخوتي، هي اللي غادي نديرها ليه ان شاء الله. راه نتيوه زوينة اخوتي هي في المستوى، الحميمات ديالنا راهما خارجين الخوت، ايوا نتمناو اخوتي ان شاء الله الخير. ونوريكم هذيك الكوبله اخوتي ديال اليماني ان شاء الله راه طالقه في السطح. المهم اخوتي العزاز، الجويجه ديال اليماني راه هي هذه اخوتي، هي نتيوه، وهذا التكير ديالها هو، نحاول نصور لكم اخوتي كما قلت لكم اخوتي، راه نتيوه وهذا التكير ديالها هو الاحمر، هذا هو التكير الخوت، ان شاء الله نولعكم فيه شوية، راه باقي مسكوتشي اخوتي العزاز. كما قلت لكم راه باقي مسكوتشي، راه تنطلقهم اخوتي في السطح كما تتشوفوا، راه هي نتيوه، تنطلقهم اخوتي في السطح شوية باش يولفوا، باش نحيد لهم السكوتش كما قلت لكم اخوتي، باش نحيد لهم السكوتش ان شاء الله. المهم راه ديك الكوبله الطيرة والله ما بارك، راه زوين حتى هو، شفتو شد هذيك البلايصه، خصني دابا نديرو شي صندوق تما كاينه. تحية لخويا عماد، تحية لخويا منصف، نديرو شي dédicace بعدا للدراري قبل ما ننسى. تحية لخويا ادم، تحية لخويا عبدو، الناس ديال مكناس، تحية للناس ديال الرباط، تحية لخويا عصام، تحية لخويا منصف عادل، تحية للناس ديال البيضاوه، الناس ديال كازا، تحية لكم كبيرة خويا النسر الرجاوي النسر، تحية لك اخويا العزيز. وما نساوش خوتني الناس ديال فاس، الناس ديال طنجه، الناس ديال الفنيدق الحسيمه، الناس ديال ورزازات سيدي حيا، الناس ازيلال، الناس ديال العيون الرباط، تحية للدراري كاملين تبارك الله. عندي واحد ال groupe مدخليني واحد الدراري في جميع المدن اخوتي والله، تحية للدراري كاملين ان شاء الله. كما قلت لكم راه واحد ال groupe اخوتي فيه جميع الدراري، كل واحد من مدينة تبارك الله، الدراري كثار اخوتي. والدراري تيقول لي خويا فتاح بقى دخلنا ال groupe اخويا، انا راه الدراري اللي تيدخلوني ما عنديش ال admin انا اخوتي، ما عنديش groupe ديالي نتحكم فيه، راه الدراري تيدخلوني اخوتي الجروبات تبارك الله، تبقى نصنص الاوديوات ديالهم وكذا، تلقى المواليع الخوت بزاف تبارك الله، تلقى الدراري صغار اخوتي وعندهم شي style، عندهم شي حوايج صراحة ناضيه اخوتي والله. يعني دراري تبارك الله عندنا هنا في البلاد والله اخوتي الا ما كاينين المواليع قسما بالله. خرجوا نشوفوا هادو من مطارو كما قلت لكم اخوتي، راه انتي وشتوها الحميمات ديالنا راه مطارين، تتخلعهم شي حاجة تيطيروا. كما قلت لكم راه تندير لهم انا داك هذا، راه هذا هو اللي تندير انا الحمام ديالي، تندير لهم سكوتش وتنطلقهم في السطح وين تبقى حداهم. كما قلت لكم اخوتي العزاز تنبقى حداهم باش حتى طاحوا تنمشي نجيبهم، يعني تيطيحوا جوج مرات ولا ثلاثة المرات صافي تيتخلعوا. صافي ما تيبقاش يطيحوا مرة اخرى. ملي تنطلقهم صافي تيكونوا داو على السطح كما قلت اخوتي. ملي تنطلقهم ديك الساعة تيكونوا صافي داو على السطح، يعني تنطلقهم ما تلقاش معاهم المشكل، يعني تيولفوا بالزربه. ان شاء الله تولعوا هنا يا خوتي، ان شاء الله الحمام ديالنا راه طاير. المهم راه الجديد اخوتي هما هذوك ان شاء الله. بالنسبة لهذاك الذكر اللي غيسولوني عليه الدراري، غيقولوا لي خويا فتاح وقتاش غادي تطلقوا؟ ان شاء الله تيطراهم وغادي نطلقوا، غير يطراهم ان شاء الله مع ديك النتيوه اللي وريتها لكم، وان شاء الله ديك الساعة غادي نطلقوه حتى هو نتولعوا فيه ان شاء الله. راه كان عند مولا زواون. الحمام يلاه تيهبطوا، نديرو شي توليعه لداخل. كما قلت لكم اخوتي العزاز غادي غيولف شوية ان شاء الله ونطلقوها. هو اخوتي راه هذا هو الوكير ديالو ان شاء الله، غيولي هذا هو الوكر ديالو صافي. غندير له نتيوه ان شاء الله، بقى نطلقو هنا. رجعت له هادي فين وقف، وان شاء الله ديك الساعة نطلقو بقى نتولعو فيها اخوتي العزاز. الجوج اخوتي راه فقصات ليا، يلاه شفت انا البيض، القشور ديال البيض، وهاد الذكير هذا تا هو راه فقص ليا تا هو واحد الشنيبه راه نتوتو داخله ليه. الشنيبرات ديال البولو فين دخلوا؟ اجي شوف دخلوا ليا الشنيبرات ديال البولو اخوتي، ها هما تيسولوني عليهم الدراري، تيبقى يطيروا ليا تيمشيو تيدخلوا ليا الصندوق الاخر، تنوكلهم من راسي. ساكس بيليس يسولوني عليه الدراري، ها هو باقي اخوتي العزاز ما عندو فين يمشي، ديما تيسولوني عليه الدراري. كما قلت لكم اخوتي هاد الكوبله هادي، هاد الذكير هذا، وهذا عطاوني واحد الشنيبه راه ولا كان تيبان لكم تيتحرك. شفتوه هذيك راه مو وهذا بوا، هذا راه فرتو خلاص، هذاك صافي راه فرتو. وتحية للجميع ان شاء الله اخوتي العزاز. المهم راه الجديد ديالنا هو هذا اخوتي ان شاء الله، راه ذكير زويون اخوتي العزاز. كما قلت لكم تحية للدراري كاملين ان شاء الله من طنجه حتى للكويره اخوتي العزاز. تحية للدراري كامل، تحية خويا سمير، الناس ديال الديار الاوروبية، تحية كاع الجالية اللي في اوروبا ان شاء الله، تحية لكم كبيرة اخوتي. ودائما اخوتي راه ما تنسجلوا شي حاجة ان شاء الله تنصور لكم داكشي اللي كاين الخوت. تحية لكم كبيرة. الدري تيسولني على الكلب بزاف في الواتساب، راه هو الكلب راه خصني نمشي نيطوايي ليه تما تا هو الكلب راه هو اللي حاضر ليا واحد القطوط، كما راهم كانوا مكرفسين عليا واحد القطوط. هذوك الوليدات ديال البولو تنحطهم هنايا، هاد الوليدات ديال البولو تنحطهم هنايا تينقزوا ليا هنايا، تيدخلوا ليا عند واحد الشنيبرات راهم شوف تيدخلوا ليا هنا عند هاد الشنابر هذا، وسبحان الله ما تضربهمش هذيك الجويجه. دخلوا بلاصتكم هنا. دابا باقيين مولفين بهم تيوكلهم، تيدخلوا ليا مع هاد الشنابر هادو هما تاهما تنديرهم هنا تينقزوا ليا لهنايا مع قريبه. نسد عليهم ان شاء الله، نكملوا الفيديو ونسد عليهم. هذا خوتي راه عاوتاني عاود بيض، هذا عاوتاني ان شاء الله، هذا راه ما عطاني حتى ولده. شو الدخير اخوتي العزاز راه باغي يوجد، باغي يطراهم هاد الدخير هذا. هاد الكوبله راه حيدت لها البيض ودرتو من هاد الجويجه هادي راه هي. هذاك راه هو الساكس بي اخوتي، راه تتوكلو ديك الجويجه، داك الوليد راه هو الساكس بي تتوكلو ديك الجويجه. هانتي هو عاوتاني باغي ينقزها. شوف الوليدات تيحمقوا يا صاحبي، الا بقيتي مقابلهم تيحمقوك. ان شاء الله يكون هذا الفيديو اخوتي ان شاء الله زوين، وان شاء الله تكونوا تولعتوا فيها اخوتي العزاز. اي حاجة اخوتي ان شاء الله تنبغيو نشاركوها معكم اخوتي ان شاء الله. ودائما اخوتي راه دائما اخوتي دائما تشكر الدراري والله قسما بالله اللي باقي تيترحموا لي على الوالد ديالي ان شاء الله. تحية لكم كبيرة ان شاء الله كما العادة. دائما خير الكلام اخوتي. تنسالي وديما واحد الدري تيقول لي تختمها بالسلام عليكم، راه خير الكلام اخويا راه هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، احلى الكلام. تحية لك اخويا كبيرة ان شاء الله، وتحية كاع الدراري، تحية الناس ديال ال groupe. وتحية كاع الدراري اللي في الواتساب اخوتي اللي تيجاوبوني وكذا وتعطوني النصائح، تحية لكم كبيرة ان شاء الله. ودائما خير الكلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.